بعدها ما فاكسه والله. اوكي راويها المتابعين. البيضة راح ادفنا فطومه. طبعا كلش انقهرت والله، كلش انقهرت على البزون الثالث. زواج باعوهن، يعني الزواج اللي صار مال جيراننا باعوهن. السلام عليكم، هلا والله متابعيني، شلونكم اخباركم؟ طبعا يا متابعين مع كل الاسف ثالث بزون يروح لنا، ثالث بزون، لا واحد ولا اثنين، ثالث بزون يروح لنا. نعرف ما نعرف شنو سببها اصلا، سببها شنو هو ما نعرف. يتعوق مات، يتعوق مات، حتى البيطر ما نلحق نوديه له، حتى البيطر. شوفوا شباب شلون ميت، واخر ايدك. شوفوا شلون ميت شباب، ما نعرف. ثالث واحد يموت، شنو سببها؟ ليش يموت؟ ما نعرف. عم اكل مداريهن، والله مداريهن احسن مدارات. بعد شو تسوون يا شباب؟ هسه احنا راح نلفه بالعلاليك، نلفه بالعلاليك ونروح ندفنه. ظلوا ويانا متابعينا، ظلوا ويانا. هاي فطومه، فطومه باعي بالعلاقة لفي. يلا لا حول ولا قوة الا بالله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. موت يا شباب ما اعرف. شباب بعد ما لفيناه، باعوا شباب فطيم لفته وراح ناخذه ندفنه. يلا فطيم مش ندفنه. هسه جينا ها وهذا العتمة، وهذا العتمة. هسه جينا راح ندفنه هناك يم اخواني. وش يسوي؟ باعوا راح ندفنه يم اخواني. يلا جوز يريد يطب للطيور هنا، الطيور هنا، جوز يريد يطب لهن ياكلهن. ها شباب والله البيضة بعدها فطومة؟ ما ادري، بس اوقف انا راح اصعد شوي. انا يلا صعدي. شوف البيضة بعدها. يلا يلا فطيم يلا. اي بعدها. صدق؟ بعدها ما فاكسه. والله اوقف راويها المتابعين. البيضة. يلا تعال نزل فطيم. شباب طبعا راح ننزل يم اخواني ونرجع لكم يا متابعيني. نسوي ندفنه. يلا يا متابعيني. اعطيني ايدك فطومه. اعطيني ايدك. يلا منه على تدوسين علي. يلا الله. يلا فطومه روح دفنيه. يلا دفنيه، يلا شو تسوي؟ طبعا والله شباب هذا ثالث بزونه يموتني والله يا شباب. يا فطومه حفرة يا معوده بعد. يلا حفري. هذا الشيء مال اخوه. صدق دني شوية، دني شوية علي، دني شوية، دني شوية. لا يا معوده مو طالعين، هو بصفة بس مو طالعين اخوه. يلا دفنيه. والله شباب راح ادفنا فطومه. طبعا كلش انقهرت والله، كلش انقهرت على البزون الثالث. يلا دفنيه دفنيه. والله كلش انقهرت يا متابعين. طبعا يا شباب مثل ما دفنته فطومه باعوه بهالشكل دفنته. راح نصعد فطومه. يلا تعال فطومه، تعال يلا. انا صاعدك، شوفيها العلاج. يلا هسه راح نصعد فطومه. يلا تعال يلا. اعطيني ايدك، اعطيني ايدك، بس اعطيني ايدك. الله عافية فطومه. يا شباب هسه راح نروح احنا للسطح، شوف سطح ايش بيه ما بيه، شو نسوي له. تعالوا معنا. طبعا يا شباب جينا لهاي الصفحة مال بزازين وذبيناه هنا كيف واعو، ذبينا السمسمه كله، نظفنا هذا كانت هنا الهوسه كلها رتبناها الهوسه. ها ها شباب ذن مرضى جاي يتمرضن والله ما اعرف وش بيهم مرضى. طبعا شباب الجو جاي يبرد يبرد ويرجع يحتر، يبرد ويرجع يحتر. ما نعرف قضية الجو، يبرد فجأة ويرجع يحتر، ليش ما اعرف. ها زيتونة. انا طبعا نظفت لي المكان، يعني كل شيء ما بي، خاف تقولون المكان الشيء، كل شيء ما بي المكان. هاي نظفته كضيته كله نظفته. الله خاف تقولون بي شيء. وهاي يلا شو نسوي؟ تعال بعرسي، تعال انزل، يلا انزل انزل انزل. من يقبل ينزل بعرسه؟ ما تنزل. هاي زيتونه، هاي زيتونه. تعال بعرسي، عرسي. ما ياخذ الكلام بعرسي، ما ياخذ الكلام والله. عرسي عرسي. والله يا شباب شقلكم بعد. بعدين الزوجة وين حاطات شلون حلوات بصاروة، حاطات على جيراننا. باعوهن زوج فتشي بصاروة، حاطات على جيراننا زوج بصاروة. طبعا هذا جيراننا طير زواجر هو، واعوذ عن الزواجر مالته. هسه راح يجي منا زواجر باعوهن ذني، لان الزواجر يصيرن مال جيراننا، باعوهن مال جيراننا. طير بالحوش هو، يعني مو طير اقول لكم من فوق، هذا طير بالحوش. سمسم، ها سمسم وين تبغين تردين تصعدين؟ والله ما ادري. عرسي شويه شويه تدنى تصعد اموتك. نرجع نصعد للطيور للبزازين يا طيور. ها سمسوم تعال زيتونه بعرس، وين زيتونه؟ زيتونه بعرس وين؟ وين اللي بعرس يا شباب؟ هرب اني هذا. تعال صعدك، تعال انزل، تعال تعال هنا، تعال هنا، تعال هنا، تعال هنا. هرب انه شي نزله بعد الكعبه، راح يظل فوق. باع وين راح النوب؟ بس باع وين راح؟ بس باع وين راح؟ شي نزله الكعبه. والله فولي قال على هاي نزله، بس باع شو راح نزله. تعال بعرسي، تعال تعال تعال، اطلع. خرب يومك. اخ اخ اخ. طبعا شباب انضربت براسي وبيدي. اخ شوفكم ايدي شباب، فوق ايدي. حولت خرب وانا شفت ايدي شباب. نرجع نزله، بس خلينا ننزله عدل. تعال تعال. باعي الصعد زيتونه. انزل انزل زيتونه زيتونه، تعال تعال تعال. اخ نزلت شباب، هاي وقعت على راسي وعلى ايدي، وهذا خرمشني، وهاي وقعت على راسي شباب. اخ راسي ما اعرف شكلكم يا شباب. الى هنا ونوصل نهاية الحلقة. اذا ما كنت مشترك بالقناة اشترك. في امان الله.